وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فبسند المتصل بنا إلى الإمام الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين بالحديث ورأس المحدثين بالقديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجوشي البخاري رحمه الله رحمة واسعة ومتعنا الله بعلومه آمين. سورة كهف يا عين قال بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن عباس أبصر بهم وأسمعهم الله يقوله وهم اليوم لا يسمعون ولا يبصرون في ضلال مبين. يعني قوله واسمع بهم وأبصر الكفار يومئذ أسمع شيء وأبصره لأجمنك لأجمنك ولئيا منذرا. وقال ابن عيينة تؤدهم تبعد إلى المعاصي إذا عادا. وقال مجاهد إذن عبدا. وقال ابن عباس رضي الله عنهما إذن عباش عتاة مال إذن قولا عظيما ركبا صوتا عزيزا بكيا جماعة باب سريا فلي يصلى نبيا والنادي مغربا. وقال مجاهد فليقصد فليداهم. باب قوله وأنذرهم يوم الحسرة. وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالموت كهيئة كبش أملح فينادي مناد يا أهل الجنة فيشرئون وينظرون فيقول هل تعرفون هذا فيقولون نعم هذا الموت فكل قد رآه ثم ينادي يا أهل النار فيشرئون وينظرون فيقول هل تعرفون هذا فيقولون نعم هذا الموت وكل قد رآه فيصبح ثم يقول يا أهل الجنة خلود فلا موت ويا أهل النار خلود فلا موت ثم قرأ وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهؤلاء في غفلة أهل الدنيا وهم لا يؤمنون. باب قوله وما نتنزل إلا بأمر ربك. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمر بن ذر قال سمعت أبي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبرائيل ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا فنزلت وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا. باب قوله أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال سمعت خطابا رضي الله عنه وعنهم قال جئت العاص بن وائل السهمي أتقاضاه حقا لي عنده قال لا أعطيك حتى تكفر بمحمد فقلت لا حتى تموت ثم تبعث قال وإني لميت ثم مبعوث قلت نعم قال إن لي هناك مالا وولدا فأخذيكه. فنزلت هذه الآية أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. رواه الثوري. یہاں پر حاصل میں ظاہر کہنے کی بات جو کہہ رہا ہے یہ اپنے کفریہ عقیدے کی وجہ سے زمانے جاہلیت کے اندر عرب کے مشرکوں کا عقیدہ یہ تھا کہ ہمیں دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا اور دوبارہ زندگی ہماری نہیں ہوگی. البتہ جو ادیان سماویہ تھے جن میں یہودی اور نصرانی تھے ان کے یہاں البتہ آخرت کا تصور اور دوبارہ احیاء یا بعث بعد الموت کا سلسلہ ان کے یہاں تھا. لیکن مشرکین مکہ ان کے یہاں یہ بات نہیں تھی. چنانچہ جب نبی علیہ السلام نے سب سے پہلے آخرت کے عقیدے کی بات کہی تو مشرکین نے
تو بھائی جو ہڈیاں وہ سیدھا ہو گئی اور جو کھوپڑیاں ختم ہو گئی، ذرہ ذرہ ہو گئی، وہ پھر زندہ کی جائیں گی، یہ کیسے ہوگا؟ تو یہ بات ان مشرکین کو سمجھ میں نہیں آتی۔ تو حضرت خباب یہاں فرما رہے ہیں رضی اللہ عنہ کہ میرا کچھ دین تھا اس عاص ابن وائل سہمی پر، تو میں اس کے پاس آیا اور میں نے اس کو کہا کہ آپ میرے پیسے دے دیں، میرا دین ادا کر دیں۔ تو اس نے کہا کہ میں اس وقت دوں گا جب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لائے ہو اور جو آپ کی تم تصدیق کر رہے ہو اور جو آپ کے نئے لائے ہوئے دین میں شامل ہوئے ہو اس کا انکار کرو۔ تو کہتے میں نے اس کو کہا کہ میں انکار نہیں کرتا، یہاں تک کہ تو مر جائے پھر زندہ ہو جائے تو بھی میں اس دین پر جس پر آ گیا ہوں انکار نہیں کروں گا۔ تو اس نے بڑے تعجب سے کہا کہ اچھا تو میں مرنے والا اور پھر اس کے بعد دوبارہ اٹھایا جانے والا ہوں؟ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، پھر وہاں میرے پاس مال بھی ہوگا اس لیے کہ دنیا میں تو میرے پاس مال ہے، تو پھر میں وہیں تیرے پیسے ادا کروں۔ تو یہ گویا تمسخر کے ساتھ اس نے یہ بات کہی اور مذاق آخرت کے عقیدے کا اس نے اڑایا۔ تو اسی کو افرأیت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا کے الفاظ کے ساتھ یہاں پر تعبیر کیا جا رہا ہے، اور یہ تمسخر ظاہر ہے کہ اس کو بڑا مہنگا پڑنے والا ہے، اس لیے کہ یہ انکار ہے اللہ رب العزت کی بات کا، یہ انکار ہے اللہ رب العزت کی قدرت کا، یہ انکار ہے اس آخرت کی زندگی کا جو اللہ رب العزت ہر انسان کو عطا کرنے والے ہیں اور جو وہاں پر پیش آنے والی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ انکار کرنے والے جب وہاں جائیں گے تو پھر ان کا معاملہ بڑا برباد اور تباہ کن ہوگا، پھر وہاں سے یہ واپس آنا چاہیں گے اور یہ چاہیں گے کہ ان کو دنیا میں بھیج دیا جائے، پھر ایک مرتبہ انہیں مہلت والی زندگی دے دی جائے، پھر اس کا کوئی تصور اور اس کو پھر دوبارہ دینے کا کوئی موقع ان کے لیے نہیں ہوگا۔ جی باب قوله اطلع الغيب ام اتخذ عند الرحمن عهدا قال موصفا وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن الاعمش عن ابي زرعه عن مسروق عن خباب رضي الله عنه قال كنت كينا بمكه فعملت للعاص بن وائل سيفا فاجئت وتقاضاه فقال لا اعطيك حتى تكفر بمحمد قلت لا اكفر بمحمد حتى يميتك الله ثم يحييك قال اذا اماتني الله ثم بعثني ولي مال وولد فانزل الله افرايت الذي كفر باياتنا وقال لاوتين مالا وولدا اطلع الغيب ام اتخذ عند الرحمن عهدا قال موثقا لم يقل الاشجعي عن سفيان سيفا ولا موثقا باب قوله كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا وبه قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان قال سمعت ابا الضحى يحدث عن مسعود بن خباب رضي الله عنه قال كنت كينا في الجاهلية وكان لي دين على العاص بن وائل فأتاه يتقاضاه فقال لا أعطيك حتى تكفر بمحمد فقال والله لا أكفر حتى يميتك الله ثم يبعثك قال وذرني حتى أموت ثم أبعث فسوف أوتى مالا وولدا فأقضيك فنزلت هذه الآية أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا باب قوله ونرثه ما يقول ويأتينا فردا وقال ابن عباس رضي الله عنهما الجبال هدما وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا بقي عن الأعمش عن ابي الضحى عن مسروق عن خباب رضي الله عنه قال كنت رجلا دينا وكان لي على الناس بن وائل دين فأتيته وتقاضاه فقال لا أقضيك حتى تكفر بمحمد قال قلت لن أكفر به حتى تموت ثم تبعث وقال إني لمبعوث من بعد الموت فسوف أقضيك إذا رجعت إلى نار وولد قال فنزلت أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا سورة طه بسم الله الرحمن الرحيم وقال ابن جبير بالنبطية يا رجل يقال كل ما لم يمسك بحرف أو فيه تمتمة أو ضعفات
شاهد من زينة القوم الحديث الذي استعاذ من آل فرعون فقذفتها فألقيتها ألقى الصنعة فنسي موسى هم يقولون أحسان ربنا يرجع إليهم قولا يعدل عن سميت الأقدام حشرتني أعمى حجتي وكنت بصيرا في الدنيا. وقال ابن عيينة أمثل أعدل. وقال ابن عباس رضي الله عنهما عزما لا يظلم فيهضم من حسناته عبدا واديا أمسا واديا سيرة حالة الأولى أنها التقى ذنبا الشقاء من هذا شقي ألتقت شقي المباركة والاسم الباقي بملكنا بأمرنا مكانا سوى منصف بينهم يابسا على قدر واحد لا تنيات موسى. باب قوله والصلاة فلنفسه. وبه قال حدثني يسرت بن محمد قال حدثنا معدي بن ميمون قال حدثنا محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال التقى ادم وموسى قال موسى لادم قال التقى ادم وموسى عليهم الصلاه والسلام قال موسى لادم انت الذي اشفيت النار واخرجتهم من الجنه قال له ادم انت الذي اصطفاك الله برسالته واصطفاك لنفسه وانزل عليك التوراه قال نعم قال فوجدتها كتب عليك قبل ان يخلقني قال نعم فحج ادم موسى اليم البحر. باب قوله اوحينا الى موسى ان اخرج عبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فاتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم فاضل فرعون قومه وما هدى. وبه قال حدثني يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا شعبة قال حدثنا ابو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فاليهود تصوم يوم عاشوراء فسألهم فقالوا هذا اليوم الذي ظهر فيه موسى على فرعون فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن اولى بموسى منهم فصوموه. باب قوله فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أيوب بن النجار عن يحيى بن أبي بكر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حاج موسى آدم فقال له أنت الذي أخرجت الناس من الجنة بذنبك واشفيتهم قال آدم يا موسى أنت الذي اصطفاك الله برسالتي وبكلامي تلومني على أمر كتبه الله علي قبل أن يخلقني أو قدره علي قبل أن يخلقني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى. سورة الأنبياء. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمعت عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله قال بني إسرائيل والكهف ومريم والطاعة والأنبياء هن من عتاب الأول وهن من بلاده. وقال قتادة جزاز قطعهن. وقال الحسن في فلك فلكة المقدر يسبحون يدورون. وقال ابن عباس رضي الله عنهما نفشت رأس يسبحون يجمعون أمتهم أمة واحدة قال دينكم دين واحد. وقال عكرمة حسب بالحبشية. وقال غير أحد توقعوا من أحسبت قامدين حامدين حصيد مستقبل يقع على الواحد والاثنين والجميع لا يستحسنون لا يعلون منه حسير. وحسرت بعيد عميد نسكت رسوبا على الأبوه الدروع تقطعوا أمرهم اختلفوا الحسيد والحس والجرس والهمس واحد وهو من الصوت الخفي آذناك آذنتكم إذا أعلنته وأنت وهو على سواء لم تنزل. وقال مجاهد لعلكم تسألون تفهمون إرتضى العطية التماثيل الأسنان السجل الصحيفة. باب قوله كما بدأنا أول خلق. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن المغيرة بن النعمان شيخ من النخعي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنكم محشرون إلى الله عز وجل عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ثم إن أول من يفتى يوم القيامة إبراهيم ألا إنه يجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول يا ربي أصحابي فيقال لا تدري وأحسدوا بعدك فأقول كما قال العبد الصالح وكنت عليه شهيدا ما دمت إلى قوله شهيد فيقال إن هؤلاء لم يزالوا مرتدين إلى أعقابهم منذ فارقتهم. سورة الحج. وقال ابن عيينة المخبتين المطمئنين. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في أمنيته إذا حدث ألف الشيطان في حديث فيبطل الله ما يلقي الشيطان ويختم آياته فيقال أمنيته شراءته إلا أماني يقرؤون ولا يكتبون. وقال مجاهد مشيد بالقصة
فقال النبي صلى الله عليه وسلم من يأجوج ومأجوج 999 ويمكن واحد ثم أنتم في الناس كالشعرة السوداء في جنب الثور الأبيض أو كالشعرة البيضاء في جنب الثور الأسود وإني لأرجو أن تكون ربع أهل الجنة فكبرنا ثم قال ثلث أهل الجنة فكبرنا ثم قال شطر أهل الجنة فكبرنا. وقال أبو أسامة عن الأعمش ترى الناس سكارى وهم سكارى ولكن وقال في كل 1999 وقال جرير وعيسى بن يونس وأبو معاوية سكرى وما هم بسكرى. باب قوله ومن الناس من يعبد الله على حرف شك فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه قتل الدنيا والآخرة إلى قوله ذلك هو الضلال البعيد. فضربناهم ووسعناهم. وبه قال حدثني إبراهيم بن الحارث قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا إسرائيل عن أبي حكيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ومن الناس من يعبد الله على حرف كان الرجل يقبل المدينة فإن ولدت امرأته غلاما فنتجت خيره وقال هذا دين صالح وإن لم تلد امرأته ولم تنتج خيره قال هذا دين سوء. باب قوله هذان خصمان اختصموا في ربهم. وبه قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا حسين قال أخبرنا أبو هاشم عن أبي مدلج عن سعيد بن عباد عن أبي ذر أنه كان يقسم فيها أن هذه الآية هذان خصمان اختصموا في ربهم نظرت في حمزة وصاحبيه رضوان الله عليهم وعقبة وصاحبيه يوم برزوا في يوم بدر رواه سفيان عن أبي هاشم وقال عثمان عن جرير عن منصور عن أبي هاشم عن مدلج قوله. وبه قال حدثنا حجاج بن منهار قال حدثنا معتمر بن سليمان بن أبي قال حدثنا أبو مدلج عن سعيد بن عباد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال أنا أفضل من يدعو بين يدي الرحمن من الخصومة يوم القيامة. قال زيد وفيه نزلت هذان خصمان اختصموا في ربهم قال هم الذين بارزوا يوم بدر علي وحمزة وعبيدة وشيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنين. وقال ابن عيينة 7 طرائق 7 سماوات لها سابقون سبقت لهم السعادة قلوبهم وجلة خائفين. قال ابن عباس هيهات بعيد فاسأل العادين الملائكة لناكبون لعادلون كادحون عاجزون. من سلالة الولد والنطفة السلالة والجنة والجنون واحد والغثاء الزبد وما ارتفع عن الماء وما لا ينتفع به. سورة النور. من خلاله من بين أبعاد السحاب سنابرقه الضياء مذعنين يقال للمستخدم مذعن أشتات وشتى وشتات وشت واحد. وقال سعد بن عياض الشمالي المشكاة القوة بلسان الحبشة. وقال ابن عباس سورة أنزلناها بيناها. وقال غيره سمي القرآن بجماعة السور وسميت السورة لأنها مقطوعة من الأخرى فلما قرن بعضها إلى بعض سمي قرآنا. وقوله تعالى إن علينا جمعه وقرآنه تالف بعض إلى بعض فإذا قرأناه فاتبع قرآنه فإذا جمعناه وألفناه فاتبع قرآنه أي ما جمع عليه فاعمل بما أمرك وانتهي عما نهاك الله. ويقال ليس لشعره قرآن أي تاليف وسمي الفرقان لأنه يفرق بين الحق والباطل. ويقال للمرأة ما قرست من قط وإن لم تجمع في بطنها ولدا. وقال فرضناها أنزلناها فيها فرائض مختلفة ومن قرأ فرضناها يقول فرضنا عليكم وعلى من بعدكم. قال مجاهد أبي الطفل الذين لم يظهروا لم يبلوا لما بهم من الصغر. باب قوله والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات لله إنه لمن الصادقين. وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن سعد بن سعد أن عويمرا أتى عاصم بن سعد وكان سيد بني عجلان رضي الله تعالى عنه وعنهم فقال كيف تقولون في رجل وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه وكيف يصنع؟ سلي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. فأتى عاصم النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل فسأله عويمر فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كره المسائل وعابها. فقال عويمر والله لا ينتهي حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. فجاء عويمر فقال يا رسول الله رجل وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه وكيف يصنع؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل الله القرآن
فيك وفي صاحبتك، فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بالملاعنة بما سمى الله في كتابه فلعنها. ثم قال يا رسول الله إن حببتها فقد ظلمتها فطلقها، فكان سنة لمن كان بعدها في المتلاعنين. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا فإن جاءت به حماد عجل عينين عظيم الأليتين خدلج الساقين فلا يحسب عويمرا إلا قد صدق عليها، وإن جاءت به يحيمر كأنه وحرة فلا يحسب عويمرا إلا قد كذب عليها، فجاءت به على النعت الذي نعت به رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصديق عويمر، فكان بعد نسب إلى أمه. باب قوله والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. وبه قال حدثني سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا فليح عن الزهري عن سالم بن سعد رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت رجلا رأى مع امرأته رجلا يقتله فتقتلونه كيف يفعل؟ فأنزل الله فيه ما ذكر في القرآن من التلاعن، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قضيت فيك وفي امرأتك. قال فتلاعنا وأنا شاهد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ففارقها، فكان سنة أن يفرق بين المتلاعنين، وكانت حاملا فأنكر حملها، وكان ابنها يدعى إليها، ثم جرت السنة في الميراث أن يرثها وترث منه ما فرض الله لها. باب قوله ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن هشام بن حسان قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس أن هلال بن أمية قذف امرأته عند النبي صلى الله عليه وسلم بشيء سمحاء، فقال النبي صلى الله عليه وسلم البينة أو حد في ذلك؟ فقال يا رسول الله إذا رأى أحدنا على امرأته رجلا ينطلق يلتمس البينة، وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول البينة وإلا حد في ذلك. فقال هلال والذي بعثك بالحق إني لصادق فلينزلن الله ما يبلغ ذلك من الحد. فنزل جبريل وأنزل عليه والذين يرمون أزواجهم فقرأ حتى بلغ إن كان من الصادقين. فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم فأرسل إليها فجاء هلال فشهد النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله يعلم أن أحدكما كاذب فهل منكما تائب؟ ثم قامت فشهدت، فلما كانت عند الخامسة وقفوها وقالوا إنها موجبة. قال ابن عباس فتلكأت ونكست حتى ظننا أنها ترجع، ثم قالت لا أفضح قومي سائر اليوم. فمضت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم أبصروها فإن جاءت به أكحل العينين سابغ الأليتين خدلج الساقين فهو للشريك بن سمحاء، فجاءت به كذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لولا مضى من كتاب الله لكان لي ولها شان. باب قوله والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. وبه قال حدثنا مقدم بن محمد بن يحيى قال حدثنا عمي القاسم بن يحيى عن عبيد الله وقد سمع منه عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رجلا رمى امرأته فانتفع من ولدها في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلاعنا كما قال الله تعالى ثم قضى بالولد للمرأة وفرق بين المتلاعنين. باب قوله عز وجل إن الذين جاهدوا بالإثم عصبة منكم لا تحسبوا شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم أفاك كذاب. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم والذي تولى كبره قالت عبد الله بن أبي ولولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم لولا جاءوا عليه ب4 شهداء فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم عن حديث عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها أهل الإثم ما قالوا فبرأها الله مما قالوا. فكلا حدثني طائفة من الحديث وبعض حديثهم يصدق بعضا وإن كان بعضهم وعاله من بعض الذي حدثني عربة عن عائشة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين أزواجه فأيتهن خرج سام وخرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معه. قالت عائشة فأقرع بيننا في غزوة غزاها فخرج سامي فخرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم
بعدما نزل الحجاب فأنا أحمل فيه هؤتي وأنزل فيه فسرنا حتى إذا فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوته تلك وقال فدنونا من المدينة قافلين آذن ليلة بالرحيل فقمت حين آذنوا بالرحيل فمشيت حتى جاوزت الجيش فلما قضيت شأني أقبلت إلى رحلي فإذا عقد لي من جزع ظفاري قد انقطع فالتمست عقدي وحبسني ابتغاؤه فأقبل رأس الذين كانوا يرحلون لي فاحتملوا هودجي فرحلوه على بعيد الذي كنت ركبت وهم يحسبون أني فيه وكان النساء إذا كخفافا لم يثقلهن اللحم إنما نأكل العلقة من الطعام فلم يستنكر القوم خفة الهوجة حين رفعوه وكنت جارية حديثة السن فبعثوا الجمل مساروا فوجدت عهدي بعدما استمر الجيش فجئت منازلهم وليس بها داع ولا مجيب فأممت منزل الذي كنت فيه وظننت أنهم سيفقدوني فيرجعون إلي فبين أنا جالسة في منزلي غلبتني عيني فنمت وكان صفوان بن المعطل السلمي ثم ذكواني من وراء الجيش فأدلجت فأصبح عند منزلي فرأى سواد إنسان نائم فأتاني فعرفني حين رآني وكان يراني قبل الحجاب فاستيقظت باسترجاعه حين عرفني فخمرت وجهي بجلبابي والله ما يكلمني كلمة ولا سمعت منه كلمة غير استرجاعه حتى أناق راحلته فوطي على يديها فركبتها فانطلق يقود بي الراحلة حتى أتينا الجيش بعدما نزلوا موغلين في نحر الظهيرة فهلك من هلك وكان الذي تولني كعبد الله بن السلول فقدمنا المدينة فاشتكيت حين قدمت شهرا والناس يزيدون في قول أصحاب الجد لا أشعر بشيء من ذلك وهو يريبني في وجعي أني لا أعرف من رسول الله صلى الله عليه وسلم اللطف الذي كنت أرى منه حين أشتكي إنما يدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسلم ثم يقول كيف فيكم ثم ينصرف فذلك الذي يريبني ولا أشعر بالشر حتى خرجت بعدما تعطيت فخرجت معي مصطح قبل المناصر وهو متبرزنا وكنا لا نخرج إلا ليلا إلى ليل وذلك قول أن تتخذ الكنوف قريبا من بيوتنا وأمرنا أمر العرب الأول في التبرز قبل الغائط كنا نتأذى بالكنف أن نتخذها عند بيوتنا فانطلقوا أنا وهم مصطح وابنا فهي ابنة أبي ابن رهب بن عبد مناف وأمها بنت صقر بن عامر قالت أبي بكر الصديق وابنها مصطح نطاقة فأقبلت أنا وهم مصطح قبل بيتي قد فرغنا من شأننا فعصرت مصطح في بيتها فقالت عيسى مصطح فقلت لها بئس ما قلت يتسبين رجلا قد شهد بدرا قالت أي متاه ولم تسمعي ما قال قلت وما قالت كذا وكذا فأخبرتني بقول أهل الإفك فازددت مرضا على مرضي فلما رجعت إلى بيتي ودخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال كيف فيكم فقلت وتأذن لي أن آتي بغيا قالت فأنا حينئذ أريد أن أستيقن الخبر من قبلهما قالت فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت أبغي فقلت لأمي يا أمتا ما يتحدث الناس قالت يا بني أهزني عليك فوالله لقلما كانت امرأة قد وزية عند رجل يحبها ولها ضرائب إلا كثرن عليها قالت فقلت سبحان الله أولقد تحدث الناس بهذا قالت فبكيت تلك الليلة حتى أصبحت لا يرقى لي دمع ولا أكتحل بنوم حتى أصبحت أبكي فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد حتى استلبث الوحي يستأمرهما في كراط أهله قالت فأما أسامة بن زيد فأشار على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذي يعلم من براءة أهله وبالذي يعلم لهم في نفسه من البغض فقال يا رسول الله أهلك وما نعلم إلا خيرا أما علي بن أبي طالب فقال يا رسول الله لم يضيق الله عليك والنساء سواء كثير وإن تسأل الجارية تصدقك قال فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريرة فقال بريرة هل رأيت من شيء يريبك قالت بريرة والذي بعثك بالحق رأيت عليها أمرنا مثله عليها أكثر من أنها جارية حديثة السن تنام عن ناجين أهلها فتأتي التاجر وتأكله فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذن يومئذ من عبد الله بن أبي بن سلول فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يا معشر المسلمين من يعذرني من رجل قد بلغني أذاه في أهل بيتي فوالله ما علمت من أهله إلا خيرا ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا وما كان يدخل على أهله إلا معي فقام سعد بن معاذ الأنصاري فقال يا رسول الله أنا أعذرك منه إن كان من الأوس ضربت عنقه وإن كان من إخواننا من الخزرج أمرتنا ففعلنا أمرك قالت فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج وكان قبل ذلك رجلا
نزل أمر الله لا تقتلوه ولا تقدروا على قتله. فقام أسيد بن حذير وهو ابن عم سعد بن معاذ فقال لسعد بن عبادة قد نزل أمر الله لنقتلنه وإنك منافق تجادل عن المنافقين. فتساهل الحيان الأوس والخزرج حتى هموا أن يقتتلوا ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفضهم حتى سكتوا وسكتا. قال فمكثتم يومي ذلك لا يرقوا اجتمعوا ولا أكتحل بنوم. قال فأصبح بغايا عندي وقد بكيت ليلتين ويوما لا أكتحل بنوم ولا يرقوا لي دمع يدلان أن البكاء فالق كبدي. قال فبينهما جالسان عندي وأنا أبكي فاستأذنت علي امرأة من الأنصار فأذنت لها فجلست تبكي معي. قالت فبينا نحن على ذلك دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم ثم جلس. قالت ولم يجلس عندي منذ قيل لي ما قيل قبلها وقد لبث شهرا لا يوحى إليه في شأني. قالت فتشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم حين جلس ثم قال أما بعد يا عائشة فإنه قد بلغني عنك كذا وكذا فإن كنت برية تصيب الله وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه فإن العبد إذا اعترف بذنبه ثم تاب إلى الله تاب الله عليه. قالت فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته قالت معي حتى ما أحس منه قطرة. فقلت لأبي يجيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال والله ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت لأمي يجيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت فقلت وأنا جارية حديثة السن لا أقرأ كثيرا من القرآن أني والله لقد علمت لقد سمعتم هذا الحديث حتى استقر في أنفسكم ولقد صدقتم به فلئن قلت لكم أني بريئة والله يعلم أني بريئة لا تصدقوني بذلك ولئن اعترفت لكم بأمرهم الله يعلم أني منه بريئة وتصدقوني والله ما أجد لكم مثلا إلا قول أبي يوسف قال فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قالت ثم ضحكت فاضطجعت على فراشي فقالت وأنا حينئذ أعلم أني بريئة وأن الله بغير براءتي ولكن والله ما كنت أظن أن الله ينزل في شأني وحي يتلى ولا شأني في نفسي كان أحقر من أن يتكلم الله في بأمر يتلى ولكن كنت أرجو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا يبرئني الله بها. قالت فوالله ما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا خرج من أحد من أهل البيت حتى أنزل عليه فأخذه ما كان يأخذه من الضحايا حتى أنه لا يتحسر منه مثل الجمال من العرق وهو في يوم شاة من ثقل القول الذي ينزل عليه. قالت فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سري عنه وهو يضحك فكانت أول كلمة تكلم بها يا عائشة أما الله فقد برأتي. فقالت أمي قومي إليه. قالت فقلت لا والله لا أقوم إليه ولا أحمد إلا الله. فأنزل الله إن الذين جاءوا بذكر عصمة منكم العشر الآيات كلها. فلما أنزل الله هذا في براءته قال أبو بكر الصديق وكان ينفق على مصطح بن وثاثة لقرابة منه وفقره والله لا أنفق على مصطح شيئا أبدا بعد الذي قال لعائشة ما قال. فأنزل الله ولا يأتل من الفضل منكم والسعة أن يؤتوا من القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال أبو بكر بلى والله إني أحب أن يغفر الله لي. فرجع إلى مصطح النفقة التي كان ينفق عليه فقال والله لا أنزعها منه أبدا. قالت عائشة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل زينب ابنة جحش عن أمري فقال يا زينب ماذا علمت ورأيت؟ فقالت يا رسول الله أحمي سمعي وبصري ما علمت إلا خيرا. قالت وهي التي كانت تساميني من أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم فعصمها الله بالبراء. فطفقت أختها حملة تحارب لها فهلكت في من هلك من أصحاب الإفك. باب قوله ولولا فضل الله عليكم ورحمته لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم. وقال مجاهد تلقونه يرويه بعضكم عن بعض تفيدون تقولون. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سليمان عن حسين عن أبي بائر عن مسروق عن أم رومان عن أم عائشة أنها قالت لما رميت عائشة قرت مرشدا عليها. باب قوله تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه وجنا وهو عند الله عظيم. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام أن ابن جريج أخبره قال ابن أبي ملائكة سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم تقرأ يتلقونه بألسنتكم. باب قوله ولولا إذ سمعته قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن عمر بن سعيد بن أبي حسين قال حدثنا
حدثني ابن أبي ملاكة قال استأذن ابن عباس قبل موتها على عائشة وهي مغلوبة قال أخشى أن يثني علي فقيل ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن وجوه المسلمين. قالت إذن له فقال كيف تجبينك؟ قال بخير اتقيت. قال فأنت بخير إن شاء الله زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ينكح ذكرا غيرك. ونزل عذرك من السماء ودخل ابن الزبير خلافه فقال دخل ابن عباس فأثنى علي فوددت أني كنت نسيا منسيا. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال وحدثنا ابن عون عن القاسم أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم استأذن على عائشة نحبه ولم يذكر نسيا منسيا. باب قوله يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قال جاء حسان بن ثابت يستأذن عليها قالت قلت أتأذنين لها لهذا؟ قالت أفليس قد أصابه عذاب عظيم؟ قال سفيان تعني لها وبصره فقال حسان وزاغا ما تظن بريبة وتصبح غرسا من لحوم الغوافل. قالت لكن أنت. باب قوله ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي قال أنبانا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق رضي الله تعالى عنه وعنه قال دخل حسان بن ثابت على عائشة رضي الله تعالى عنها فشبه وقال حسان وزعم ما تظن بريبة وتصبح غرسا من لحوم الغوافل. قالت لست كذلك؟ قلت تدعين مثل هذا يدخل عليك وقد أنزل الله والذي تولى كبره منه له عذاب عظيم. فقالت وأي عذاب أشد من العمى؟ وقالت وقد كان يرد على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب قوله إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة بالذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. ولا يحتل للفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وقال أبو أسامة عن هشام بن عروة قال أخبرني أبي عن عائشة قالت لما ذكر من شأن الذي ذكر وما علمت به قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطيبا فتشهد فحمد الله وأثنى عليه بما هو أهله ثم قال أما بعد أشيروا علي في أناس أبنوا أهلي فأيم الله ما علمت على أهلي من سوء وأبنوهم بمن الله ما علمت عليه من سوء قط ولا يدخل بيتي قط إلا وأنا حاضر ولا غبت في سفر إلا غاب معي. فقام سعد بن عبادة فقال إذن لي يا رسول الله أن نضرب أعناقهم. وقام رجل من بني الخزرج وكان هم حسان بن ثابت من رأس ذلك الرجل فقال كذبت أمام الله إن لو كانوا من الأوس ما أحببت أن تضرب أعناقهم حتى كان أن يكون بين الأوس والخزرج شر في المسجد أما علمت. فلما كان مساء ذلك اليوم خرجوا لبعض حاجتي وهم معي أم مصبح فعثرت وقال تعيس مصبح فقلت أي أم تسبين ابنك فسكتت ثم عثرت ثانية فقالت تعيس مصبح فقلت لها أي أم تسبين ابنك ثم عثرت ثالثة فقالت تعيس مصبح فانتهرتها فقالت والله ما أسبه إلا فيك فقلت في أي شأني؟ قالت فنقلت لي الحديث فقلت فقد كان هذا؟ قالت نعم والله ورجعت إلى بيتي كان الذي خرجت له لا أجد منه قليلا ولا كثيرا. وبعثت فقلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلني إلى بيت أبي فأرسل معي الغلام فدخلت الدار فوجدت أم رومان في السبل وأبا بكر فوق البيت يقرأ فقالت أمي ما جاء بك يا بني فأخبرتها فذكرت لها الحديث فإذا هو لم يبلغ منها مثل ما بلغ مني. فقالت يا بنية خفضي عليك الشأن فإنه والله لقل ما كانت امرأة حسناء وعند رجل يحبها لا ضرائر إلا حسنها فقيل فيها فإذا هو لم يبلغ منها مثل ما بلغ مني. قلت وقد علم به أبي؟ قالت نعم. قلت ورسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت نعم ورسول الله صلى الله عليه وسلم. فاستعبرت وبكيت فسمع أبو بكر صوتي وهو فوق البيت يقرأ فنزل فقال لأمي ما شأنها؟ قالت بلغ الذي ذكر من شأنها ففاضت عيناه. قال أقسمت عليك يا بنية إلا رجعت إلى بيتك. فرجعت ولقد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي فسأل عني قادمتي فقالت لا والله ما علمت عليها عيبا إلا أنها كانت ترقد حتى تدخل الشاة فذاكر حميرها وعدينها وانتهرها
أصحابه فقال اسقطي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أسقطوا لها به فقالت سبحان الله والله ما علمت عليها إلا ما يعلم الصائغ على كبر الذهب الأحمر وبلغ الأمر إلى ذلك الرجل الذي قيل له فقال سبحان الله والله ما كشفت نفعا ساقطت. قالت عائشة فقتل شهيدا في سبيل الله. قالت فأصبح وما عندي فلم يزال حتى دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد صلى العصر ثم دخل وقد اكتنفني فبايع عن يميني وشمالي فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد يا عائشة إن كنت فارقت سوءا أو ظلمت فتوبي إلى الله فإن الله يقبل التوبة عن عباده. قالت فقد جاءت امرأة من الأنصار فهي جالسة بالباب فقلت ولا تستحيي من هذه المرأة أن تذكر شيئا فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم فالتفت إلى أبي فقلت له أجيبه قال فماذا أقول فالتفت إلى أمي فقلت أجيبيه فقالت أقول ماذا فلما لم يجيبه وتشهدت فحمدت الله وأثنيت عليه بما هو أهله ثم قلت أما بعد فوالله لئن قلت لكم إني لم أفعل والله يشهد إني صادقة بعدها ما ذاك بنافع عندكم لقد تكلمتم به وشربته قلوبكم وإن قلت أني فعلت والله يعلم أني لم أفعل فتقولن قد باءت اعترفت به على نفسها فإني والله ما أجد لي ولكم مثلا فالتمست باسم يعقوب فلم أقدر عليه إلا أبا يوسف حين قال بصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وأنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم من نعته فسكتنا فرفع عنه وأني لا تبين السرور في وجهه وهو يمسح جبينه ويقول أبشري يا عائشة فقد أنزل الله براءتك. قالت وكنت أشد ما كنت غضبا فقال لي أبواي قومي إليه فقلت لا والله لا أقوم إليه ولا أحمده ولا أحمدكما ولكن أحمد الله الذي أنزل ببراءتي لقد سمعتموه فما أنكرتموه ولا بيتموه. فكانت عائشة تقول وأما زينب ابنة جحش فحكمها الله بدينها فلم تقل إلا خيرا فأما أختها حملة فهلكت في من هلك وكان الذي يتكلم فيه مصطح وحسان بن ثابت والمنافق عبد الله بن أبي فهو الذي يستوشيه ويجمعه وهو الذي تولى كبره منهم هو أبا حبنته. قال فحلف أبو بكر ألا ينفع مصطحا بنافعة أبدا فأنزل الله ولا يأتني بالفضل منكم إلى آخر الآية يعني يطابكم والسعة أن يؤتوا للقربى والمساكين يعني مصطح إلى قوله ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم حتى قال أبو بكر بلى والله يا ربنا إنا لنحب أن تغفر لنا وعاد له بما كان يصنع. باب قوله فليضربن بخمرهن على جيوبهن. وقال أحمد بن شبيب قال حدثنا أبي عن يونس قال ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت يرحم الله تعالى المهاجرات الأولى لما أنزل الله وليضربن بخمرهن على جيوبهن شققن مروطهن فاستمرن به. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن سفية بنت شبكة أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كانت تقول لما نزلت هذه الآية وليضربن بخمرهن على جيوبهن أخذنا أجورهن